بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو الاخوان المغاربة كيخص l'importation ديال الحولي من اسبانيا. انا واخا راني في مكة يلا توصلت بالخبر ديال دوك اللي سمحوا ليهم باش ي importer يو الحولي من اسبانيا. حنا حطينا الدواسه، انا اخر حاجة حطيت هي ال dossier نهار الجمعة وركبت نهار السبت جيت. خرجوا النتائج، يعني شكون هما اللي غادي importer يو. عطاو للبعض والبعض لا. علاش؟ je sais pas. على كل حال انا je sais لان كاينه التحرميات وكاينه باك صاحبي وكاينه الزبونيه وكاينه المحسوبيه وكاينه الغولة. بالنسبة ل l'ONICL، هذاك البيرو اللي حطينا فيه ديال الحبوب والقطاني اللي ما عنده حتى علاقة déjà. وبالنسبة للمؤسسه ديال السلالات، على كل حال انا شخصيا والله تنشوهكم بالله. علاش هادي importer وهذا ما importer ش؟ ومازال غادي ندير فيديوهات اخرين ان شاء الله، لان تما كاين الغولة. اولا بعدا دار ال communiqué نهار الجمعة ونهار الاثنين قال لك صافي سالات l'importation. كاين واحد باغي importer 160 الف راس. فين كاينه هادي؟ فين كاين هادي واحد importer؟ هادي كتسمى الاحتكار باللغة الاقتصادية وكيتسمى الغولة باللغة المغربية. هذا هو اللي كاين. استيراد ديال الحولي من اسبانيا، حنا مهنتنا الحولي كل واحد يستيرد على داكشي اللي قد. واش اللي عنده 40 مليون ولا 50 مليون مسكين ما يقدرش يتاجر ويسترد، خاص عمول 50 مليار و30 مليار و40 مليار. واش عباد الله واحد كاين dossier واحد باغي يستورد 160 الف راس، وحنا راه عارفين هذيك الغولة على ديك 500 درهم ديال الدعم، لانه غادي ي profiter في 160 الف 500 درهم، يعني 160 الف fois 500. ديروا ال calcul. وحق الله العظيم حتى نشوهكم بالله، والله العظيم هاد le coup هاد الصفقة ديال الاستيراد ديال الحولي من اسبانيا، اقسم لكم بالله تنشوهكم، اقسم لكم بالله حتى نتلقى لكم في الخوزيرات باذن الله. انا نرجع من مكة ان شاء الله وغنتكلف بكم، والسلام عليكم.